السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وإن شاء الله عيد ربي سبحانه يعيد علينا وعليكم أعوام عديدة لا فاقدين ولا مفقودين، بخير وصحة وعافية وبقبول. راكم تشوفوا معايا، نصلوا على النبي قبل، اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد. اليوم جينا نتصالحوا مع أجسامنا، مع نفوسنا، مع ال mode de vie تاعنا. يعني راكم تشوفوا لي الحلوة، اني نوري لكم المختصر واش جاز رمضان والعيد، اني نوري لكم résumé، نفكركم شا كنا ناكلوا، شا كنا نحضروا أطعمة لينا ولديارنا لأسرتنا والمدعوين تاعنا. هي ما غلطناش، هذا هو الأكل التقليدي تاعنا، بصح نغلطوا ما نعرفوش ناكلو. هذا هو الموضوع تاعنا النهار اليوم، وتابعوا لي، عندي واحد المفاجأة لكم آخر فيديو. ما كان تسحبوا الخيط هذاك الخط الأحمر باش تشوفوا، يديكم الفضول وما تكملوش الفيديو، parce que جدا مهم. كل كلمة اللي حنهضرها مهمة ليكم، خاصة السيدات. أنا عارفة خاوتي الرجال راهم يتابعوا فينا، بصح خاصة نحمل مسؤولية السيدات كيما أنا. شوفوا لي المسمن اللي ضربناه مزيت يقطر بليدام، شوفوا لي البقلاوه جوز ولوز، بقلاوه بالكاوكاو، والسمن داير حاله، والفرينه البيضاء. يعني شوفوا لي الملح اللي كلينا، شوفوا لي السكاكر اللي كلينا، شوفوا لي المشروبات، هذه شربات، هذا كازوز، هذا عصير، هذا حتى ولو كان عصير طبيعي راه فيه وعليه، وحنا ما نعرفوش. حنا كي نشوفوا الحاجة نتجهلوا، نحجموا، ناكلوا بشراهه، ومن بعد نبغوا كلش ونقيسوا كلش. شوفوا لي نهار الطعام، يعني نهار العيد، النهار الاول، الطعام الابيض ماشي حتى تاع القمح الكامل، الخضر واه بصح سقسوني قولوا لي ليلة كش طايبه، هاي طايبه في المرقه، المرقه واش فيها؟ زيوت مهدرجه. الطعام صح درتو بالزبده الحرة، الزبدة الحرة جدا صحية، تساعد في حرق الدهون، باه ما نخلعكمش ديروا البحوث تاعكم، ورايح ندير لكم فيديوهات خاصة على الزبدة الحرة والزبده هذه المارغرين، ونقول لكم شنو الفرق بيناتهم و les bienfaits و les méfaits تاعها. دروك نهضروا صحيا. كملنا رمضان، درنا راينا، خسرنا، دخلنا في حيط. انا واحدة من الناس، باه تضحكوا ولا ما تضحكوش، صراحة انا واحدة من الناس كنت ندير 64 كيلو، الطول تاعي متر 64، كنت idéal، رجعت 78 كيلو. نعم، وهذا اللي حفزني وخلاني ندير معكم التجربة تاعي ونكشف لكم على الحقيقة. شوفوا لي المركز، ما نهضروش اودي، خلطنا وخبلنا، ديت لكم كاع مقتطفات واش كنا نديرو في رمضان. هنا مر العيد خرجت رحت للعاصمه، شوفوا لي واش كليت برا، اكل المطاعم، ولو انه اكل سوري يعني نوعا ما صحي نوعا ما، لكن يبقى اكل خارج البيت وغير صحي، وما ناش عارفين طريقه الطهي تاعو كيفاش تمت، فهمتوا؟ ها déjà les frites immangeables. انا ما نكذبش عليكم، ناكل الروز، ناكل اللحم، كل شيء، ناكل هذه الكبه، بصح كيما les frites ن éviter هم. هذاك الخبز تاعها خفيف OK، بصح هذا ما يمنعش انه اكل غير صحي. شوفوا لي السهرات تاع رمضان كيفاش جازوا، هذه شربات، هادو حلوة من كل نوع. السكر، شوفوا طبقه تاع السكر ما يعادل وقيله 8 حجرات في الحبة الوحدة تاع المخبز، عندنا 8 حجرات، هذا غير glaçage، ما نهضروش على اللي في العقده الداخل. شوفوا لي هذا المطلوع مفخفخ تاع البطبوط، راكم تشوفوا فيه يغيركم يشهيكم، بصح رانا ن saboter في الجسم تاعنا. نزيدوا شوفوا لي الوجبات اللي كنا ناكلو في رمضان، شوفوا لي شو السباك، شوفوا الحلو، نموتوا على الوجه تاع الشربة، نموتوا على les sauces tomates مجمرين، نبغوا les jus، شوفي ديك ال salade variée، واه المايونيز علاه. شوفوا لي البطبوط هنا معمر م chargé، ال fromage، les crèmes، crème de fromage، واش نحكي لكم. ها شوفوا لي هادو les mini burgers ثاني كيف كيف، شوفوا لي البطاطا محمرة بالدجاج rôti، فاه في الزيت في الزبدة. يعني اعتذر من هنا من هذا المقام، اعتذر لنفسي واعتذر لكم. salade صحة معليش، هذا الغوي كي يكون مع soupe de poisson، يعني شوية شوية تكسر، surtout يكون مع الليمون. شوفوا لي الدجاج محمر ومسبك. هم لا جيتكم للخير دروك. هذا اللي راح ينحي كامل الاخطاء، هذا بمثابة التوبة. هذا المستحضر ولا هذا المكمل الغذائي راه داير حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. نعم، ما خلى حتى موقع، ادوها من التيك توك للفيسبوك للانستغرام، partout تلقاوه دايرين عليه حاله. قلت يا ليلى علاش ما تجربيش؟ شوفوا يدير هو 390 بالتوصيل لولاية شلف، 460، وكاين فيه عروض يعني زوج ب700 وشي، 3 بمليون وشي. واسمو فورما، هذا ما كان اسمه فورما نوتريسيون. هادو الصفحات تاعهم على المواقع، على التيك توك وعلى الفيس وعلى الانستا. راه في الكيس. شوفوا لي العبوه كيش دايرة، اصلية. Déjà une fois تحلوها تعطيكم ريحه النعناع، ريحه الميراميه، يعني كل شيء des plantes naturelles. يعني ها perte de poids، ها sans gluten، يعني فيه الاخر الجدول تاع القيمة الطاقويه والحريرات وكل شيء راه فيه، في طريقه الاستعمال، في احتياطات الاستعمال، فيه كلش كامل واش تحتاجوا. انا ما نكذبش عليكم، عندي دوك نقدر نقول لكم عندي 5 ايام راني نستعمل فيه، مازال ما كملت سمانه. يعمل على عملية الهضم، ي dégager les gaz من البطن. راه فيه حبه حلاوه، فيه زريعه البسباس، هما des gélules وفيهم التركيبة تاعهم كامل نباتيه، ما يضركش. ما نقولش هذيك المقولة اللي ما نبغيهاش انا، الا ما ضرش ما ينفعش، الا ما نفعكش ما يضركش، ما نبغيهاش ديك الكلمة، بعد نديروا عليها فيديو خاص. donc نتجهوا نحو التغذية الصحية. شوفوا لي، فيه الياف، فيه بروتينات، فيه دهون صحيه، يعني فيه معادن، فيه املاح معدنية صحيه، فيه معادن اللي تساعد الجسم تاعنا، فيها الاوميغا 3، فيه ال vitamine D، فيه بزاف حاجات complément alimentaire. كيما راكم تشوفوا فيه 60 كبسولة، فيه 60 حبه تاع gélules كيما راكم تشوفوا. ودوك تشوفوا الشكل تاعو كي داير، هكذا تلقاو هذاك التغليف على العبوه، على الغلاق تاعو بهذه الطريقة، عرفوه باللي اصلي غير مقلد. تفتحوا ال bouchon هذاك تحتو تلقاو الفم تاع القرعة مغلف، ما تلقاوهش مفتوح، يعني تتاكدوا باللي التعبئه تاعو، شوفوا كي داير ال packaging تاعو كي داير، تعرفوه باللي اصلي غير مقلد، واحذروا التقليد. هذه حاجة. هم المعلومات كامل يبعثهم لكم في ال sac تاعهم spécial، عليهم المعلومات تاعهم والمواقع تاعهم ورقم الهاتف تاعهم، تبغوا تتواصلوا معاهم. نقول لكم هذا المستحضر انا دار معايا الفرق تاع الصح. انا سروالي ما كانش يتقفل، راه يتقفل ما شاء الله، ما نكذبش عليكم، سروالي راه يتقفل. بيجامه تاعي كانت تجيني ضيقه في رمضان، ما كنتش نلبسها، راني نلبسها دروك. بديت نشوف résultat immédiat، يعني فورية، مازال ما كملناش سمانه كرشي بدات تدخل، ودرت vraiment درت دواره. يعني نهضر على هاد الصوالح ما فيهمش حشمه، انا نهضروا صحيا، فهمتوا؟ واللي عنده اعتراض يخلي لي في les commentaires. اروع مما يكون السحر بأتم معنى الكلمة. شاهي نقول لكم، نبهكم، يدير لكم واحد الوجعات هكا des coliques، بما انه يسهل عملية الهضم مع الاول. Une fois تتقبلوا المعدة تاعك وتوالفوا، c'est bon، يخلي عملية الهضم و يعني يخليكم كرشكم طرية، ما يبسش الكرش، يمشي الكرش، voilà بعبارة اصح يمشي الكرش. هذه هي. تدو زوج ب730 على ما اعتقد، تدو زوج، هذوك الزوج يعطوكم معاهم لائحة تاع يعني برنامج الحمية الغذائيه، يعطوكم واحد ال fiche فيه ولا كتيب صغير فيه كيفاش ديروا الريجيم، وجبات ولا توزيع الوجبات في هذاك الكتيب الصغير ولا la fiche هذيك تاع الريجيم كيفاش يتابعوكم. المهم هذا هو المنتج ورائع، اروع مما يكون، يعني جربوه.